العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والكرم. هكذا قال أمير الشعراء، مسطرا معنى حكيما خالدا رشيدا. أختي الكريمة، حري بك التعلم فيما ينفعك، وترك كل لهو وغفلة، وتنمية ذاتك للرقي بنفسك وأخلاقك، وللعطاء لمجتمعك وأمتك، لأنك مصنع الرجال الذين بأيديهم تقوم الحضارة، وبأيدي أمهاتهن تقوم المبادئ والأخلاق. وما المرء إلا على دين أمه، ومن هو الإمام الشافعي لولا أمه، ومن هو الإمام أحمد لولا أمه. وفتش عن العظماء في التاريخ تجد وراء كل عظيم امرأة.